time that may arrive sooner than expected. To fame eternal. هسه راح نسوي عصير توت بري وفراولة وموز. ما عندنا حليب فراح نستخدم هذا الحليب اللي هو بالأصل مال يمكن كيك ومال معجنات يعني. خفقناه يعني هم دقيقة أو شو أزيد من دقيقة لين علبة هذا الحليب. واللون مالته هم يتغير بسبب الحليب.